بالفيديو قبله سولفنا شوية عن ليش العلاقات هسه صعبة بسبب التكنولوجيا اللي هسه دمر بيها، وشوية تكلمت بالفيديو السابق عن البدايات الغلط. إذا تريدون رجعوا شوفوا الفيديو قبل حتى تعرفون شنو دا أسولف. اليوم نرجع نكمل البدايات الغلط ليش مهمة. بالفيديو السابق تكلمنا انه شلون مثلا الوحدة او الواحد عندهم فد ظرف طارئ يريدون يخلصون من عنده ويشوفون ان الزواج هو الطريقة الوحيدة يخلصون من هذا الموضوع، او ضغط من المجتمع او الاهل انه خلاص يلا صار وقت تتزوج او تتزوجين ويلا اي احد الاقيه اروح اتزوجه. هذا نوع واحد من البدايات الغلط. بدايات الأخرى غلط هو أنه من البداية ما كان أكو تكافؤ بالموضوع، ومن البداية هي ما مقتنعة بيه أو هو ما مقتنع بيها. مثلا هواية ناس خلينا نقول متدينين أو بالعكس مو متدينين، فخلينا نبدي بالمتدين. متدين يروح على وحدة مو متدينة ويقول لا راح أغيرها، أو وحدة مو متدينة تقبل بواحد متدين وتقول لا أنا راح أغيره. موضوع جدا صعب انه نختار احد احنا ما مقتنعين به ونقول لنفسنا لا راح نغيره. بخيل بس اني لا اقدر اغيره، عصبي بس اني اقدر اغيره، صعبة بالتعامل بس اني اقدر اتعامل وياها. هاي كلها اشياء غلط من البداية، فانتبهوا عليها. هاي اولا. ثانيا ما عندنا مثلا بروتوكول او احد وجهنا انه لازم يكون اكو تكافؤ مادي واجتماعي وثقافي بين الاثنين قبل ما يدخلون الموضوع زواج أو علاقة. هذا الشيء لازم همنا ننتبه إليه. النقطة الثانية اللي حبيت أتكلم عنها اليوم هو موضوع الأنانية بالعلاقات. هواية صايرين إحنا أغلبنا دائما نقول أبقى وحدي أحسن وش أسوي بيها، ودوخة والعلاقات دوخة وش أسوي بالعلاقات. طبعا هذا الموضوع جدا غلط، وهو دا يزيد نسبة الكآبة بالعالم بسبب هذا الموضوع. كنا نحتاج أحد بحياتنا، كنا نحتاج علاقات. فأنه تقول لنفسك أو تقولين لنفسك ما أحتاج علاقة بحياتي، شيء إلى توابع هواية. إذا مو هسه من إحنا وبعدنا يمكن شباب وملتهين بالحياة، من نكبر راح نحس بهذا الموضوع وراح نحس بالوحدة أكثر. فلازم نغير هاي النظرة. هواية شباب وبنات يدزوا لي إنه موضوع الملل، واحد كلم الله فترة وبعدين يصير ملل، إنه وين راح نوصل. هي العلاقة بالبداية تكون حلوة ومثل ما يقولون بالإنجليزي exciting، لأنه اثنيناتنا دا نضيف لها العلاقة، اثنيناتنا دا نسوي أشياء. ورا فترة نبطل نحاول، يعني نتوقع أو نتخيل إنه لازم العلاقة من وحدة تستمر. ماكو هيك حكي. العلاقة بيها مو بس شخصين، أطراف اثنين، والعلاقة همنا طرف ثالث ينراد لها مداراة ومعاناة وإنه نعتني بيها. فحطوا ببالكم إنه لازم تستمرون تشتغلون على العلاقة. ماكو هيك حكي إنه مثلا تعرفت عليها وتعرفت علي وبالبداية طبعا حلو لأنه شيء جديد بحياتنا ودماغنا يحب الأشياء الجديدة، فتجديد ونظل نسولف وبعدين نبطل نحاول. ورا ما عرفناهم وعرفونا بعد خلاص نبطل نحاول. لا، لازم احنا نبدي نضيف اشياء جديدة سوا للعلاقة، نروح مكان جديد سوا، سفرات جديدة سوا، نضيف experiences جديدة بحياتنا سوا ككابل. فالعلاقات يحتاج لها دائما شغل. العلاقة يعني شغل. وحتقولوا لي يعني too much work وما نريد وهواية شغل واحنا شلنا بهالدوخة. لا، تحتاجون هاي الدوخة لأنه أغلبنا يصير عنده كآبة ويصير عندنا ملل بالحياة بصورة عامة إذا ما مالين من الشخص. وإذا هي علاقة صحية مبنية على أسس صحية واثنيناتكم دا تشتغلون على العلاقة، صدقوني العلاقة راح تنجح وراح تتحسن. فأشوفكم بالفيديو الجاي.